تعال خش بعيني. سوي لي طريق. وين مولي لك؟ انت مو تقول تعال خش بعيني؟ يعني هم غبي وهم يدهر. بالك لا تقول غبي، انت غبي وما تعرف. ها طلع لسانك، صار لسانك ايش طوله. تعال خذ لك راشدي. ليش؟ انت مو تقول تعال خذ لك راشدي؟ وتضربني؟ مو انت خششتني بالعصبيه. اسكت لك باوع، ما دام انت خلصت الشحن هسه تروح الشحنة بيدك، يلا. هاي تسوي؟ انت مو قلت لي شحنه بيدك، اشحنه براسي لحال. لك بابا يعني قصدي خليه على الشاحنة. دحكي والله بيك العجل. مبينة انا حتى هي عندنا علم. يلا هاي الشاحنة جابها، يلا. هاي الشاحنة. ايه؟ شو ما يشحن؟ طبعا ما يشحن، تربط ال wire. انت ما قلت لي ربطه، قلت لي خليه على الشاحنة. لكن شنو كذب؟ لك اثول مبينة بديهية، كلش بديهية، يعني واحد من يشحن تليفون يخلي ال wire بالشاحن بالتليفون ويشحن. انت طبعا يعني تتعامل وياي ابغى لك طفل. هم بك انا ايش قلت لك اني؟ احسن حل هذا تليفوني طلعه من راسك. ايش اسوي؟ دا طلع تليفونك من راسي. يا ربي حكمك وامرك. ربي يرحمني يا ربي يرحمني. امين. لك عبو، لك انا من وراك متت. لا ليش متت؟ بعد ويا من العب ويا من احكي اخوي. هسه ليش تبكي انت ليش؟ هو اخوي مات. لك لا بابا انا عايش. لا انت سلام. اي بس عايش. عايش منو؟ لك بابا اني سلام عايش. ابويا عايش؟ يعني ثاني اسمي ابو عايش؟ لك ابويا ميت بس اني عايش. لا السلام وينه؟ اني. اسال كيفك اول واحد انت منو؟ سلام. لا الثاني عايش. شوف لعد منو الميت؟ ابويا مات. هو عايش لو انت؟ لك مو هو، لك ابويا ميت اني سلام. دقيقة دقيقة خل امسح السبورة. او بالسبورة. انت منو؟ اني عايش. سلام. لعد عايش وين؟ اني سلام عايش. يعني ابويا عايش، يعني انا يسموني ابو عايش. لك انا راح اموت من وراك اني. مو قلت لك انت ميت ما صدقتني. وانا راح ندفنك.